ما نزيدش نسمع سميه ما عنديش باش نرطب، سميه ما عنديش les moyens باش نرطب، سميه نقرا ما عنديش باش نرطب، سميه عندي يعطوني 100,000 دارنا ولا راجلي في الشهر ولا في سمانه. ترطيب جزائري بسومه ما تجيش في بالك même pas. شحال فيه؟ فيه 85 ml، يشد لك الظهر كله. سمعتيني؟ Alors s'il te plaît سمعي ليا، ترطيب c'est nouvelle formule، هادي c'est nouvelle formule، سمعيني مليح. Produit جديد استعملته، l'échantillon لحقني عنده شحال، عنده واحد 3 شهور هكذاك ملي لحقني l'échantillon. Alors ال vert هادي c'est la légère، هذه خفيفة. Soit عندك نوع من البشرة يكون دهني مختلط تقدري تستعمليها jour et nuit. Mais انا واش نقول لك، عندك بشره هذه nuit تجي شوية، تجي un peu plus riche، فهمتيني، un peu plus ترطب beaucoup plus في الشتاء. الا عندك بشره جافة ولا مختلطة مايلة للجفاف ولا عادية استعملي ال rose هكذا باش تفهميني très très bien. نهضر لك ب les termes تاعنا حنايا تاع بيناتنا. الا عندك بشره دهنية مختلطة استعملي لي la légère، هذه تجي خفيفة. راح نستعملها معاك، انا راح نستعملها معاك، راح تشوفي بعينك la texture، elle est très légère، تتابسوربا تمتم. C'est une nouvelle texture، c'est une nouvelle formule complètement. فيها ريحه خفيفة، يعني تشميها كيما نقولوا حنا من بعيد لبعيد. واحد زوج ثلاثة c'est bon. راح تعطيك لمعة، hydratation، تشربها la peau تمتم. انا لي يقعد نديرو في يديا كامل، تقدري حتى ترطبي بها يديك. Alors ما زيديش تقولي لي سميه ما عنديش باش نرطب، سميه ما صبتش باش نرطب، j'ai pas les moyens باش نرطب. C'est une crème اللي تشد لك je sais pas انا واحد 3 شهور ولا ترطبي بها. اشري وحده هادي للبشره، قلت لك اشري وحده يا سيدي، وحده ارطبي لي برك، tu fais rien، ما ديري والو. اشري غسول رخيص ورطبي ال visage تاعك صباح وعشية. شوفي لي ماني دايرة والو، دايرة acide hyaluronique جزائري ودايره هديه la crème زورا، elle est excellente. Prix ما يجيش في بالك، prix vraiment رخيص بالبزاف. يعني la contenance je veux dire بلي كبيرة، فيها 85 قريب 100 ml بال prix هذا. رطبي ال visage تاعك، رطبي بها تحت عينك، رطبي بها رقبتك، رطبي بها يديك، دماغك. شوفي اللمعة اللي تخليها والله ما تلصق، effet non collant. رطبت لي tout ce qu'il faut. عندك بشره جافة جدا استعملي لي هديه الى عادية. عندك بشره مختلطة دهنية استعملي لي la légère. حبيتي توازني بيناتهم فهمتيني، هادي crème du jour ديريها وفي الليل ديري لي هادي، c'est tout. هذا مكان écran obligatoire هكذا منا وروح tout le monde يقدر يرطب. انا كاش نهار جيت بريزونتيت لك crème hydratante؟ Jamais ابدا. اول crème hydratante جزائرية نقدمها. Alors انا من هذا الفيديو من هذا المنبر اناشد واطالب، parce que كاين بزاف بنات يحب المنتوجات الجزائرية، soit ils ont les moyens soit ils ont pas les moyens، c'est par principe منتوج بلادنا هدايا فهمتوني. Les produits كاع اللي لحقوني je sélectionne، نعرف واش ندير ونعرف واش نجيب ونعرف واش نمد. ال produit هذا 3 شهور وهو عندي l'échantillon هذايا باش تيستيتو باش سيتو، شفت بلي انه ينفع ويصلح. Il est excellent، il est très bien vu la contenance تاعو شحال فيه و vu ال résultat تاعو في الترطيب. زورا برافو. قلت لك اناشد واطالب انه الا كاين كاش حاجة تصلح je serai toujours là.